تعيش قدامنا وقت. يلا يا بابا انت تقدر. ايوه هيبقى اسهل من غير البتاع ده. بعد كل السنين دي اخيرا وصلت لكنزك. الشيء ده لا، الشيء ده كان هيضيع مني كنز حياتي اللي هو انت. انت كنز عمري. انا اسف اني اكتشفت الحقيقه متاخر. وايد ميداس الملعونه لازم ترجع لقاع البحر تاني. دي ذهب، حولت كل حاجه لذهب حقيقي. شايفهم ليه؟ اهم هناك. افرد نفسك يا بطاط. انت بقيت تثق فيه؟ وغلاوتك بثق فيه. جني يا جني شبيت. يلا رجعنا بلدنا، لسه قدامنا شغل كتير ومخلص. انت واقف كده من غير ما تتخفى؟ بصراحة ده خطر جدا. مهما كان الخطر لازم الواحد يغامر عشان يحضر فرح ابنه الوحيد. يا صاحبي انت جاي تودعنا ولا ايه؟ الموقف ده صعب عليا، والقرد ده لو عيط عيط انا كمان. معقول هتسكن في القصر ده؟ معنا رئيس الحلوين. الحياة هنا هتبقى حب في حب، والحب جنة وانا نفسي اتهنى. ولو اني طريد ومليش وطن، بس اهلا وسهلا بيك لو حبيت تيجي معايا. يا حنين يا جاسم، انت صاحب ما حصلتش. قال لك ايه؟ انا لفيت رحت وجيت لم خليت الصحيح.